افتح live ادق وارقص حق العباس ابو فاضل. وهاي الربطه ربطه بعد ما البس. زين، وافتح live من اليوم، بس يدرون وين افتح live ادق وارقص حتى ينزل لي دعم. زين، لو اظل اشتغل غير شغلات اعيش ولادي، ام رحت من السجن. بالسمك حاربتوني، اشتغلت بالشارع حاربتوني، شنو اللي سويته ما حاربتوني؟ يعني بابا يسمي يمه ويطب سجن، شو مسوي عباس؟ كله شو مسوي؟ راح يبيع مي اول يوم، اول يوم ابيس طلع يبيع مي. عراقيين يا شرفاء، اول يوم ابيس يطلع يبيع مي واخوته ويلزموه. ليش؟ ليش؟ قولوا لي ليش؟ شغلوهم 600 الاتشار، شغلوهم. اتداينت الكروه يا السوداني وطلعت اجيب ويلاتي منكم. اتداينت الكروه 25 حتى اروح اجيب ويلاتي. حسب الله ونعم الوكيل بيكم، حسب الله.